26/7/2011، مدينة إدلب، محطة الوقود، الأزمة على المازوت. مدينة إدلب. هاي الرد على المظاهرات، ما بدهم مظاهرات بإدلب، بيقطعوا عنا المازوت. لو بيقدروا بيطلعوا الأكسجين كمان كان قطعوه. شوف هاي محطة جدوع. هاي الأزمة والمشاكل بقى. هاي المشاكل، شوفوا. 26/7/2011، مدينة إدلب.